مجموعه حاجات لطيفه جدا وحلوه وصلتني كادو من دكتور ماري جرجس، وانا بشكرها وبشكر دينا طبعا على الحاجات الحلوه. فكتير بندور على المنتجات اللي ما فيهاش كيميكال والحاجات اللي هي تبقى كلها بمواد طبيعيه. كده بقالي اكتر من شهر ونص بستخدمها عشان اشوف فعاليتها وحلوه فعلا ولا لا قبل ما اقول لكم رايي فيها. فسريعا كده الحاجات بتاعه البشره من صيدليات دكتور ماري جرجس، مجموعه الهيالورونيك اسيد. فده الغسول بتاع البشره، هتلاقوا الازازه فاضيه تقريبا، يعني انا استخدمتها كلها، فهي هايله جدا. بس نصيحتي ليكم ما تستخدموهاش وفي ميك اب على وشكم. شيلوا الحاجات الاول بريموفر وبعدين تغسلوا وشكم بيه عشان تحسوا بالنتيجه يعني، لان هو مش اللي بيعمل رغوه جامده على البشره. والكريم بتاع البشره اهو برده من مجموعه الهيالورونيك اسيد، وهتلاقوها فاضيه، انا بلفها عشان استخدمتها قبل ما اقول لكم رايي. ده كريم العين من مجموعه الهايلو، فبرضو حلو جدا، اللي هيجربه هيحس بنتيجته. ده سيرم بتاع العين، فبرضو رائع حقيقي يعني. ممكن تقدروا تستخدموا الكريم بتاع العين والسيرم حاجه بالنهار وحاجه بالليل. فضل الكريم يبقى بالليل والسيرم ده يبقى هو اللي بالنهار. كمان لو هقول الحاجات بتاعه البشره، فده فاونديشن طبي اللي لو خرجتوا بيه في الشمس في اي حاجه ما يأذيش بشرتكم. في منه درجات، يمكن انا الدرجه دي جات لي افتح من بشرتي شويه، يعني هم ما كانوش عارفين الدرجه المناسبه ليا، لكن تقدروا تختاروا من عندهم الدرجه المناسبه ليكم. وده لايتر بس ليكويد، فيبان طبيعي، الوش مش لامع قوي، يعني لو حطينا بس نقطتين كده هتلاقوا طبيعي. ده كريم للعرق، الحاجات الصيف جاي والناس بتحب تجيب المنتجات بتاعتها وتفضلوا تجربوا حاجات تنفع وحاجات ما تنفعش، ولازم حاجات طبيه عشان ما تعملش حساسيه. ده منتج طبي ورائع جدا، وممكن تقعدوا باليوم واليومين تاثيره هايل بجد. في بقى مجموعه حرير بتاعه ده كريم للرجل للقدمين، لونه عشان بصوا دي هتلاقوها لسه مليانه، عشان انتوا حته صغيره جدا بتعمل تاثير رهيب، مش محتاجين تكتروا يعني. وبرده دي بقى جربتها مغرمه بيها وبقالي كتير وبتقعد معاكم. ده للايدين، كريم للايدين برده من مجموعه حرير، حلوه قوي حقيقي يعني. انا ما قلتش رايي بقول لكم غير بعد شهر او شهر ونص من الاستخدام. في كمان دي بقى الحاجات بتاعه الشعر، الزيوت. ده زيت الافغاني وزيت الخردل ده. فانتوا برضو يعني الطريقه بتاعه الاستخدام دكتور ماري بتقول ممكن بشكل يومي او بشكل حمام زيت. انا بفضل فكره حمام الزيت عشان الشعر ما يبقاش مدهن كده طول الوقت، فمره في الاسبوع نتيجتها حلوه جدا. السبراي ده سبراي للانبات، هي فاضيه بقى لو بس الازازه غامقه مش هتبان تقريبا خلصت يعني. فدي بقى تقدروا تستخدموها كل يوم، حتى مش بتزيت الشعر ولا حاجه، وبتنبت المناطق الفاضيه. بس الحاجات دي بقى عايزه استمرار، يعني تقعدوا كده فتره طويله. شكرا ليهم، وبجد هي حاجات طبيعيه زي ما قلت لكم، ومنتجاتهم كتير جدا. هسيب لكم تفاصيل الحاجات دي وارقامهم وصفحتهم تحت في الفيديو، تقدروا تتواصلوا معاهم. كل ما اجرب حاجه جديده من عندهم هقول لكم نتيجتها عامله ايه.